أنا وصلت إلى ما وصلت إليه، لست نادم على ما وصلت إليه. نعم. والحمد لله. نعم. نعمة من عند ربنا. نعم. وتجاوب الشعب العربي معه وحبه إلي، هذا شيء بيعزيني، بينسيني. نعم. أنا قضايا عذابي يعني. فهو الحقيقة الفن عظيم جدا، ومقابل عظمته تعاسته. أكبر فنان هو أتعس الناس. أكبر فنان وأتعس الناس، وكلما عظم وكلما تعس. ولماذا هو أتعس الناس؟ التعاسة هي أنه موجود في حفل ومرض في هذا النهار، هذا الفنان مرض، كل الناس بتعيا وبتمرض، نحن مش مسموح لنا نمرض، لأنه بدنا نخرب بيوت الناس وما راح يصدقونا الناس إنه نحن مرضنا، كأنه نحن مش بشر، بيعتبرونا الناس إنه نحن من فوق مستوى البشر، مش لازم لا نمرض ولا نسخن ولا نضحك ولا نبكي ولا نتحرك، هيك نحن ملك الجمهور. فهيدي من باب التعاسي اللي بتتعس الفنان، إنه إذا مرض بيمرض نفسيا وبيمرض جسديا من زعله إنه يخرب بيت المتعهد الحفلات.